اخواني، اول مرة كنجرب يعني هذه المسالة ديال التمثيل، هو صراحة صعيب. يعني احسن عوان الممثلين والله العظيم. يعني كتشوف شي حوايج لانك خاصك تاثر بهم، وخاصك انك تعطي كل ما عندك باش تبين ان داك الشيء راه في الواقع، وفعلا شي حوايج كنعيشهم في الواقع هما اللي كيديروهم. وان شاء الله ما يكون الخير. وهذه اول مرة ديال التجربة ليا في التمثيل، يعني افلام قصيره، وان شاء الله نتمنوا الخير ان شاء الله. تيبان لك محسن المخرج، تيبان لك التصرف؟ تبارك الله مزيان، تبارك الله. الدري اللي باقي كيعطي وغادي يعطي، لا ولا السياسيين. ياسين في التصوير. اه، في التصوير. التصوير. اه، تبارك الله. محترفين. محترفين، الدراري محترفين تبارك الله، وراه عندهم l'expérience. الناس راه كانوا في الصحافة وكانوا في التصوير، كانوا في كل شيء. يعني الناس تبارك الله، واللي حتى هما تعاونوا معنا يعني.